انت شو بكي؟ ليش خايفة؟ وين رايحة بعدين؟ ها؟ لا لا، مو خايفة، بس كنت رايحة اجيب ال شو تجيبي؟ فوتي فوتي فوتي. وينه محمد؟ هو هون عم ياكل. فوتي فوتي لجوا، بدي اياكم موضوع. تعي فوتي. بابا هذا الاكل ما بيتاكل. شوفي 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 هون. اهلين هشام، والله ما بعرف، هذا الولد عم يسوي لي مسرحية، عم بيقول لي هذا الاكل ما بيتاكل. شو ليش؟ شو فيه ليش الاكل محمول؟ شو فيه؟